اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم من كان منهم حيا فارزق الصحة والعافية، فارزق الصحة والعافية، واختم له بالمغفرة حتى لا تضرهم الذنوب. اللهم اكفهم كل هول دون الجنة. اللهم وقر أعينهم بما يتمنياه لنا في الدنيا. اللهم واجعل أوقاتهم بذكرك معمورة. اللهم واجعلهم في ضمانك وأمانك وإحسانك. اللهم من كان منهم ميتا اللهم اغفر له، اللهم اغفر له ولوالديه ولمن له حق علينا. اللهم واجعل قبورهم روضة من رياض الجنان. اللهم اغفر لهم وارحمهم كما ربونا صغارا، كما ربونا صغارا. اللهم وأنزل رحماتك على قبورهم، اللهم وأنزل رحماتك على قبورهم. اللهم من كان منهما معذبا في قبره اللهم وأبدل عذابه نعيما، اللهم وأبدل عذابه نعيما. اللهم ومد له في قبره مد بصره، مد بصره، مد بصره. اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا. إذا درس قبرنا ونسي اسمنا فلم يذكرنا ذاكر ولم يزرنا زائر. اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا حملنا آنونا وتحت التراب دفنونا.